بيدالك دون لدالك دون لدالك. مفتاح تعال عندي تعشيني تعشيني. حيرني يحضرني انا لا متنا. بيدالك دون. خلص بلشوا game جديد، بلشوا game جديد. انت عمي؟ ايش رايك تقومي تحلي شواربك؟ طولانات. عم تتمسخر يعني؟ عم تتمسخر؟ لا لا. طلع شغلك. تمام. بلشوا ال game. لا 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 تواخذوني، هذا عم يحكي مع رفيقه. انتم بتعرفوني انا بدي احلق شواربي. نعم نعم استنى اعمل كتم. فضحتوني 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 على اللعبة، شو؟ ماما سوي لي شعري. روحي لعند ابوك يسوي لك، انا عم بلعب ماني فاضية. وبعدين تعال اقول لك ليش هيك عيطت علي؟ خلص شوي، خلص خليني اقول لك عشان ما تتمسخر على شواربي. انا بحالة الكورونا بتعرف انا شو بدي اعمل؟ شو بدي اعمل؟ ما في كوفيرات وما في ماكينات، وبتعرف انت حالة الكورونا بهدلنا، فليك لازم تتحملني انا بشواربي، بعدين بحلقهم. كمل شغلك. تكرم عينك بنت عمي، تكرم عينك. ايه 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 شباب، ليه ذلك دون ذلك؟ ايش بدك؟ لا لا لا، انا كنت عم بحكي مع صديقي مشان يلا بلشوا ال game، هلا بلشوا ال game، بلشوا ال game، تقبروا قلبي. انا؟ ايه ليك ابن عمي. ايه بعد ما تخلص الجليات بتفوت على الغرفة، غرفة النوم تبعيتنا. تمام. منكوتة بس بدها تنظيف بعد اذنك. ايه وبعد ما تخلص مشان نلف اليبرة. بس انا ماني حابب، بتعرفني تعبانة، ظهري بوجعني من البركة. ايوه. بتلفه لحالك. ظهرك بوجعك قلت لي. ايه. ومن اليبرة ظهرك بوجعك، بس من لعب الببجي ظهرك ما بوجعك. لا انا كيف ترضى ظهري يوجعني ابن عمي؟ ترضى؟ ومحلي شواربك مشان اعرفك بنت عمي، ما اعرفك ابن عمي. لك طلع بتشبه ابن عمي. لك بحلقه بس ما في ماكينات، اروح الحلاق وين اروح؟ وين؟ لا لا. خلص تكمل. تمام. اخلص هذا معناته واروح اشوف الاولاد. ايوه. ارضع الاولاد؟ لا لا ترضعهم. انت بتقدر ترضعهم، بس هي المشكلة بقى يعني. لو هي كمان حليت لي اياها كان ريحتني. اوف ذكرتني اول ما رضع الاولاد. ان شاء الله روح ارجع. شو ولد؟ الله يوفقك يا رب. ايه. اوه هي زبطنا لك شعراتك وصرتي حلوة، مو؟ بابا جوعانة كثير. يلا تكرم عيونك، هلا بحط لك اكل، روحي عند ماما ولا بابا بده يحط لي اكل ويطالع الغسيل وينشره، مو؟ يلا اطالع الغسيل وانشره احسن شيء. يا رب. ابو فضي شاحني. يا كسرات لا كنت شكلية مش جيب لي الوسط الشاحن شكلية بتفاحة؟ ما بعرف انا مالي تعبان، ما بحسن هلا. قوم جيب وصلة كهرباء قوم. لسه ايش بدهم؟ لك قوم جيب وصلة الكهرباء. لك مالي تعبان تعبان ما بحسن له. انتم قوم انا تعبان يا زلمة، كسران اكثر مني انت. انت كمان كسلان مو انا بس. ليك سمنان صاير معك انت؟ مو بس انا سمنان، انت كمان سمنان. والله سمنان. خليني انام احسن شيء يعني. مالك قمت لما هدول الله مين يوم يلمن؟ مين يوم يلمن الله هدول؟ انت يوم لمن، انا ما لي علاقة فيك. لا عم ابني كسلان اكثر مني، قوم قوم من هون صاير معه بطيئة. اوه ناكل الله. ما عم بحسن ما عم بحسن. ايش هالكركبة؟ ايش هال ايش هال ايش هال نفاضة الدنيا بخدات بالاراضي. ايش في؟ لك افتحوا افتحوا الشباك يا رجل، ريحة الغرفة خنيق. افتحوا افتحوا قول يا رب، شو عم تستنى انت؟ لك شو صار لكم باركين هون انتم؟ والله ما صار شيء يا زلمة، طفى جهازي صار لي يومين تقريبا باركين بس. يومين؟ ايوه. ايه البركة هاي؟ حكي صحي يا زلمة، نطلع بتعرف انت. لك صايرين كل واحد قد قديش، كل واحد صار وزنه 100 كيلو، شو صار وزنك انت؟ ما بعرف. لك صاير اسمن مني يخرب بيتك، صار وزنك 100. والله سمنان والله. ايوه والله شو ايش هاد؟ يوي تقول حبلة. لك انتوا كنتوا اضعف من هيك يا شباب، ليش هيك عاملين بحالكم؟ هذا حجر صحي، قوم حرك دمك، تحرك، سوي جو، مو بيرك بالارض عم حبيبي حجر صحي ما بيجي غير بالسنة مرة واحدة، شو نزلتها مع بعض؟ بدي كسلان انا والله، صاير كسلان كثير. نعم انتوا بدي يمرق معكم بدي اموت. صار كل واحد بس عم تاكلوا ما؟ علف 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 علفوا. طلع لابنك شو صاير، طلع وزنه. دغيت البطيخه من ايدك عيبك، صاير مثل خروف. اتركني يلا بموت، اتركني. خو ابني خو، خرط لك تفاحة خو. خرط لك هيك عضة كبيرة هون. قول من عمي كل. انا هيك ما بقدر اكمل معكم. سلام خيو سلام. لا تعال تعال بس شيء هدول معك معي تاكلهم. ضرب ضرب ابني ضرب. اليوم في بكره ما في. خربته؟ خربته؟ الله لا يعطيك العافية. لك شو مونتي؟ مسك مسك عم تقلي مونتي. لك انا مو كنت عم بلعب. يو انبسطت؟ ها؟ انبسطت؟ انبسطت خربت لي اياه؟ انبسطت خربت لي اياه؟ ليش عم تضربه؟ ليش عم تضربه؟ خرب لي البلاي ستيشن. خرب لك البلاي ستيشن، بس قوم يلا، قوم يلا انقلع. والله والله ما خربه. خليه يخربه يكسره، ايش بده يساوي يساوي. يلا قوم. طب انت بس عم تدور علي، اضربه ولا خرب لي البلاي ستيشن. لك خليه يكسر ماسك، يكسر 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 ماسك، يكسر بلاي ستيشن، يكسر. لا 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 خلص اعطيني اياه. خلص روح عند امك يلا، طلع عند امك يلا. انا ما العب العب بابا العب. لك ايش في ايش في صوتكم طالعه؟ ايش في؟ ايش في صوتكم طالعه؟ شو ايش في؟ عم بضرب الولد. لك ايه مثل الاولاد صغار عم تلعب بلاي ستيشن، ما تستحي حالك انت؟ ايش بدنا نسوي لك؟ بدنا نتسلى، حجر صحي وما بعرف شو، حجر صحي نحن بيركين. حجر صحي بتجي بتقعد تلعب يا بعدي، قوم نظف البيت معي اقل شيء. بدي انظف انا، بدي انظف معك البيت، انت نظفت البيت، يلا سوي لنا ارجيله، يلا روح سوي. يعني بنكسر بنكسر مقامك، يعني بنسي مقامك؟ لكن ايش بصير؟ قوم نظف معي اقل شيء، ساوي حركة شغله عمله. خذ ابنك الدلول معك خليه ينظف معك، يلا توكل على الله روحي. الله يعيننا بس، الله يعيننا. يلا سوي بدي اضرب العاب مثل الاولاد. وسوي حط الكاس على النار كمان، يلا. اهم شيء شاي. بتعرفين بحب الشاي كثير.